يا بابا يا حبيبتي، هلا خلصت الجامعة وصار لازم بقى تتجوزي. يا ماما بكره بيطلع علينا حكي، بيقولوا عنا بنت عنوس بالبيت. تقبلي هال وصل العريس. يلا مامي يلا فوتي لجوا لنستقبله نحن. يلا يا حبيبي تقبريني. طيب. زبالة كبيناها اليوم حبيبي. يا اهلا بالعريس، يا اهلا بالعريس. هيدا العريس؟ يعفيك العاطي. العمى شو هيدي؟ حبيبي بابا في عرسان يا قلبي، خلصوا العرسان، شو بعمل لك؟ بجوز هالبنت. تفضل تعال، تفضل تفضل حبيبي، تفضل. دلع يا حيطلع يطلع. دلع. يلا مامي عدل. بمناسبة عيد الفان سالنتاين جايب لك هدية. ولو يا monsieur thanks. خليني افتحها شوف شو في بقلبها. شو حلوة، ميرسي. انت لونك هيك ولا عاملة bronzage؟ لا حبيبي انا ماني عاملة شيء. خاطر كر الله. مين هي؟ ما حكينا. انت تعشيتي شيء؟ بصراحة حادليفرك طلبلي. شو هاي؟ شو بدك تعمل؟ شو عم تعمل؟ الو، مطعم تلحى station؟ بدي وحد، بدي شحن فتوس. شو بتاخدي؟ Chinese؟ شو هولي؟ حمض بصحيني ولا لحمة بعجين؟ شو بدي؟ شو هيدا المطعم؟ ما ضيقته؟ خلص، واحد Chinese وشحن فتوس لشخصين ووحدة لحمة بعجين وأنينة فسن أب لنهضم. ايه العنوان وين؟ وين العنوان؟ ايه قل له حد الأطفائية دغري بيعرف. حد مبنى الأفطائية. ايه أفطائية؟ ايه طيب ماشي. أفطائية اللي تاخدها. bye. يعني ما بحب لك الهندي أنا، بس يلا ما عليه. ليك؟ ايه بتغني لي شي غنية لأزنافور؟ صراحة نحن وبيت الأنفازور مش كتير صحبة. بغني لك لرابع السباعي. مين هي؟ ها بغني درشة درشة يا مبلل درشة درشة. مبلل؟ ايه مبلل. لا شو هالحكي هيدا، ما بحب هالاغاني انا. طب في عندي رنية كتير رومانسية. رنية؟ ايه رنة. إيه. بلا ياها وبلا ياها راجع لبنان، بلا ياها بلا ياها بلا ياها بلا ياها. العمى ما اسألك. ليك شو رايك نروح هيك شوي على ماجدة الرومي؟ ايه بحبها. لكمات ليست كاللكمات، لكمات ليست كاللكمات، لا شيء معي إلا اللكمات. يا خيي عمرك ما تغني، إن شاء الله 60 سنة و70 يوم. إذا مبلشة يا آلي هيك لكمات كيف بدها تنتهي؟ تعرف شو؟ الانتحار أحسن من هيك رجال، العمى بقلبك، الانتحار معك على البطيء إذا تجوزتك. ضلي وين البنت؟ وين راحت البنت ولا؟ يمكن انتحرت. بدي اسألكم، عندكم غيرها سي شبية اتجنزها؟ قولي بنتي بنتي ابنتي. نلطة وغدمن عليها وما اقولك اسبعيها، كلبي مش ملك ديكك او لعبة بتبلعيها. break وطلع. شو ها؟ طلعوا break بيقولوا. هلا هلا جلست، هلا ما قتلني جلس، هلا جلس.